اول حاجة السلام عليكم، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. قبل قليل كنت في مكالمة هاتفيه مع جمال الدين الخلفاوي المرشح لرئاسة رجاء. مجموعة من الاسئلة طرحتهم عليه، حاولت نهضر معاه بواحد الطريقة ناخذ منه ال max ديال الهضرة، يعني باش ما يكونش باش ما يكروشي، باش ما فهمتي، باش ما يحاولش، ولو هو حاول يتهرب، mais كاين بزاف الاسئلة اللي جاوب عليهم. المكالمة كانت طويلة بينه وبينه، جاوب على مجموعة ديال الاسئلة. نخليكم معاه وكنقول للجمهور رجاء كامل partager هادشي، ماشي غير ت partager على حسابي انا، لا، هاد المعلومات خصهم يوصلوا للجمهور ديال الرجاء. حاول ولو تعرف تهز الفيديو لوحو، هز ال audio لوحو، فهمتي، في les pages ديال الرجاء وكا، باش الجمهور ديال الرجاء يعرف الخلفاوي النية ديالو، لانه الجمع العام غدا. المهم دابا حاولوا دابا باش الجمهور كلشي يعرف هادشي، والسلام عليكم. محمد، oui. سي جمال. جمال هذا، oui. المهم معك امجد من قناة امجد تيفي. الا كان ممكن بغيت بعض الاسئله. معك امجد من قناة امجد تيفي، هي خاصة بفريق رجاء البيضاوي. لا سي جمال، الله يخليك، ما كاينش. سي جمال. oui خويا. بغيت نهضر مع سي جمال. نعم. واش سي جمال هذا؟ لا، انا ماشي جمال. كاين تليفون باش يجي نعيط عليك. يمكن لي نسولك شي اسئله؟ شوف شوف، الله يخليك، حنا الامن، التليفون ديال الشيخ الفاوي عندنا من الصباح وعنده تهديدات، حنا محتفظين بالتليفون. اه OK، ماشي مشكل. كاين شي حاجة جي عندنا الولاية الامن. اه OK، المهم حنا كنا بغينا غير مجموعة من الاسئلة نعم. مجموعة الاسئلة حتى انت تكونوا في الجمع العام وسولوا. دابا هذا التليفون راه عند الامن. عند الامن؟ نعم سي. وشنو هي الحاجة اللي كتخليني انا نتيق ان التليفون عند الامن، ولو ماشي ضروري انا نتيق؟ انت تيقك شنو؟ انت اللي غادي تفهمني باش نقول لك الصراحة ولا ما نقولش لك الصراحة. لا، انا بغيت غير الصراحه، لان الجمهور ديال الرجاء راه كله باغي يعرف شنو اللي واقع. انتم كلكم جمهور ديال الرجاء راه من 6 الصباح والسبان والقيادات على هذا السيد. هادوك ماشي رجاويين اللي كيسبوا هادوك بعدا. هذوك ماشي رجاء. اللي رجاوي ما غاديش يسب. يلا قول ودي السؤال اللي عندك، قول شوية. لا لا، كان سي جمال بغيت نسول انايا. وغير سولني، قول لي، انا غادي نجاوبك بلاصة سي جمال، قول اسيدي. انا كنظن انك سي جمال. واخا كتظن، يلا قول لي. واخا سي جمال، اللي بغيت نعرف هو واش ملف الترشيح ديالك باش ترأس فريق الرجاء البيضاوي بعد الجمع العام حقيقي ام لا؟ حقيقي. حقيقي يا سيدي. حقيقي. نقدروا واش كاين شي برنامج واقعي ولا فقط لا؟ واقعي، وبرنامج حي، وبرنامج غادي تطلعوا عليه وغادي تشوف. ولكن السي جمال، الا كان البرنامج علاش ما شفناش حاليا والجمع العام كاين غدا؟ فينا تشوفوني؟ خصنا تشوفوني غدا ان شاء الله في الجمع العام. كاين برنامج؟ كاين برنامج، هو برنامج حنا كنا هادي عامين باش كنقولوا برنامج وعام، ما كنتيش كتصنت وسائل الاعلام. بطبيعة الحال كنا كنتصنتوا لوسائل الاعلام، ولو كان برنامج لك. سمعتي الندوة الصحفية الاخرى ديالي اش قلت؟ بطبيعة الحال، وانت مادام انت كتقول، بلاتي اسمح لي نقول لك، حتى انا مادام انت كتقول باللي حنا سنتين وكاين برنامج، donc علاش قبل سنتين ما كنتيش انت؟ علاش ما ترشحتيش في الوقت اللي كان خاصك ترشح فيه؟ في الوقت فاش كان عرضوا عندنا الرجاء. نعم سيدي. حنا طلبنا تحقيق المالية تيني قبل ما نجبدوا الرجاء، ما كانش هذا الشيء بعدنا من الرجاء، الناس اللي كانوا مسؤولين ما بغاوش يعطيونا تقرير مالي لا والو على الرجاء، ما يمكنش تشري الحوت في البحر، impossible. وانت كتحس براسك دابا قادر تخرج الرجاء من الازمة للامام؟ خرجوا 10 في الرجاء الى الامام، ماشي فرقه، خرجوا 10 في الفرق الى الامام. وعلاش ما قدرتوش تخرجوا واحد الرئيس اللي خرب الرجاء؟ شكون هو الرئيس؟ انتم عارفين ال président الحالي شكون؟ هي ولكن خصكم نتوما واحد دابا، حيت هذا الشيء يطول وشرحوه في التليفون، ما يمكنش نذكروا على هذه المسائل. ماذا بينا لو هادتونا كلكم تجيو لعندنا نستقبلوكم، نعطيكم افكارنا. حنا درنا اللي علينا وكما عبد الله. راه المشكلة ماشي انا اللي محتاج، انا اللي كنت كنسولك اسئلة فهي اسئلة مجموعة رجاويين اللي براسهم كيسولوا فين كاين، اين هو المصير ديال الرجاء الان ما بعد حسبان، لان احنا عارفين الرجاء الان بين ايدي بعض الناس اللي غادي يغرقوا الرجاء وبغاو يخرجوا على الرجاء. دابا حنا مصباح حنا كنلقاو تهديدات والسبان وواحد الهضرة ما تقدرش تسمعها في التليفون. هاد الناس هادو ما بغاوناش نشدوا الرجاء. غادي تزيد الرجاء تغرق لتحت. الناس ما هادو الناس اعداء النجاح. اعداء النجاح. ولكن هاد الناس على ما كنشوف انا في صفحات فيسبوكيه او في بعض les chaînes، او علاش كتهضر على الماضي ديال السي جمال الدين الخلفاوي اللي كيقول لك ماضي ما كيشرفش كيقول لك بحالاش كيقول لك باللي الماضي ديالو فاش كان في فرع كره اليد. التاريخ ديالو نقي من الورقة بيضاء وما عمرو سير حتى شي فرقه، ما سير لا مولوديه وجده لا والو. ولكن العديد من الصفحات كتكلم على المولوديه. فرقه نزلت deuxième série، هذه فين هضره خاويه، ودي هضره خاويه، هذه هضره خاويه، ما كاينش ولد هادشي راه ما كيشرفش، ما كيشرفش. سي جمال الدين، تقدر تعطينا لمحات؟ هو لعب في فرنسا، لعب في تولوز، كان مدير مالي ديال اكبر مؤسسة ماليه. ما عمروش مدير عام، ما عمروش المسؤولية داخل الرجاء باش يخرج عليكم ولا خرج عليكم. هاد الهضرة وديرها غير دير التخربيق، دير التخربيق. تقدر تعطينا لمحه على مجموعة الاشياء اللي باغا دير مستقبلا في الرجاء؟ شوف ولدي، من بعد عيط علينا مزوجين، دابا رانا جالس مع شي ناس، ما مساليش. عرفتي راه مش الصباح، حنا ما كنبغوش ما نردوش في التليفون، اللي كيعيط كنجاوبوه، ما يمكنش. راه عرفتي من 7 الصباح ودي راه في الدور. وشكرا بزاف بعدا حيت جاوبتي وقدرتي تجاوبني على بعض الاسئله، ولكن الجمهور باغي يعرف اشنو قدر. كلشي غادي تعرف وكلشي غادي يعرفوا الجمهور. كاين شي مشاريع حقيقيه؟ معلوم كاين مشاريع حقيقية ودي، معلوم كاين مشاريع. لانه حنا كما كنقولوا عينا من المشاريع. اسمع ودي، اذا بغيتي تعرفني عمرني ترشحت، دخل ال site وغادي نقول لك شكون هما الرؤساء السابقين ديال مولوديه وجده. هما متفقين عليه اشاعة بانك في مولوديه وجده وطيحت ال deuxième série، ودي هادشي ما كاينش هادشي. وكاين مشروع قائم، يعني داكشي يعني في المستوى. إيه. واش تقول على المشاكل اللي قال لك خرقتيها في الفرع ديال كرة اليد ودوك الاختلاسات ودوك الاشياء اللي كتقال؟ لا ودي شوف. فانت عندك حق الرد دابا. لا، بغيتي تعرفوا الحقيقة ديالها سي دخلوا لل site وسيروا سولوا الناس اللي سولوا اعلام كاتي ادرى بالشعب، سولوا الناس اللي تعرفوا. سي خلفاوي، ال site راه ما فيش ان يقول لك ان السي جمال الدين الخلفاوي واش اختلس ولا ما اختلس. دابا هذا سؤال لك انت لانه كيتقال، انت عندك حق الرد الان. شوف، المكانة الاجتماعية ديالي ما تسمحش ليا، انا ولد عائله، ما يمكنش لي هاد الهضره، ما يمكنش لي نختلس. اش غنختلس؟ واحد الانسان عندي رزقي وعندي ربي يسر عليا، اش غنختلس؟ حنا الدولة ما كايناش نختلس. هذه اقوال ديال الجماهير. خون شي bâtiment، طيحت، نخرج شي ناس من الديور ديالهم، دير شي حاجه، راه شي ودي راه عاد خربيق، راه عاد خربيق. اذا سال اش اختلست؟ يلا اللي عنده شي حاجة شي حد يقول لي اختلست، اش كاين؟ هادو من ثلاثة الحوايج وضحتي. اول حاجة وضحتي العلاقة ديالك بالمولوديه، ثاني حاجة المسالة ديال الاختلاسات، وثالث حاجة علاقة ديالك بسعيد حسبان. كيقولوا باللي انت عندك علاقة بسعيد حسبان. غادي تشوف سعيد حسبان رئيس ديال فريق الرجاء، كنحترمو، اش بيني وبينه؟ ما عندي حتى شي علاقة معاه. انا كنت سعيد حسبان عرض عليا الرجاء 10 مرات ما بغيتش. انا سعيد حسبان عيط عليا باش نكون في المكتب وما بغيتش. الاسم ديالي فهمتي؟ ولكن حاليا الرجويين علاش رافضين السي جمال؟ قال لك عنده علاقة بسعيد حسبان، مادام غيكون جمال مادام حسبان باقي في الرجاء، بحال اللي ما تبدلات حتى حاجه. انا نوعدك وعد صادق، الى نهار يكون هذا الكلام صح، يعني انا نوعدكم انا شوف نقول واحد القضيه، انا يمكن ما غاديش نترشح كاع، نبعد مرة، نبعد. كاين واحد الانسان نقي بعيد عليا هذا ال milieu هذا. انا بغيت، انا كنحب الفريق الرجاء، بغيت نعتق هذا الفريق، بغيت نصوفيه، الناس ما بغاوش. انا ما عندي ما ندير، انا عندي برنامج عمل، جيب مستشارين، جيب عندي دعم، اش غادي نربح من الرجاء؟ هادو هما الحوايج حنا اللي باغين. حنا السي جمال كفا بغينا الا كانت شي حاجة تخدم وبرنامج فهو يخدم المصلحة ديال الرجاء ماشي المصالح الشخصيه، لانه حاليا في هذه السنة ونص هادشي كله ديالها ما كاينش. الا ترشحت، حيت بحال هاد الاجواء كتخليني نبعد بحال هاد الاجواء لا يعقل. وراه شي واحد يشد الرجاء في هاد الوقت دابا، لا يعقل، لا يعقل شي واحد تعطيه الرجاء فابور ما يشدهاش. الرجاء غارقه، اش بغيتي انت؟ فلوسك محطوط في الرجاء. وفي انا باقي ما خديتش كنسمع السبان، انا خديت الاموال في كره كليت، علاش ما هادشي راه هادشي خاصو السي جمال هادشي خاصو يتوضح للجمهور ديال الرجاء، لانه الجمهور ديال الرجاء الا كانت عنده فكرة خاطئه على السي جمال خاصها توضح. هما اللي توضحوا هادشي. بالطبع. هما الجمهور ديال الرجاء، انا ما يمكنش نوضح 70,000 ديال الناس، ما يمكنش. ما كانش، لان دابا حنا واحد الضغط علينا. ولكن سي جمال، انت على علم ان حاليا غير هذا النهار يمكن عشتي واحد اليوم عصيب وكان عليك ضغط كبير وكتسمع باللي الجماهير كتضغط، فما بالك ان سي جمال الدين الخلفاوي يحط الملف الترشيح ديالو ويصبح رئيس فريق الرجاء البيضاوي، فهو غيعيش ضغط كثير لانه حاليا ما مقبولش قبل، كيفاش غيتقبل بعد؟ واش عارفين انتم فين غتدخلوا؟ واش غادي نقول لك، شوف دابا انا تفكت منك، دابا انا جالس مع الناس، عندي اجتماع مع الناس، من بعد ان شاء الله اذا قدرتي خديت شي عندي في الجمع العام راه نكون خارج نستقبلكم نهضر معكم، حيت يطولوا صراحة لان التليفون الفيس نفسروا كلشي ونهضروا على كلشي. مرحبا سي جمال. المهم انا عيطت عليا جاوبتك ماشي قطعت عليك او شكرا بزاف. معايا ما كاينش مشكل. شكرا بزاف على التوضيحات ديالك، والتوضيحات ديالك غتوصل للجمهور ديال الرجاء. وكنتمنى وكانوا كاع الناس يهضروا بحالك بالاداب وبالصواب وتعطيهم توضيحات وتعطيهم. بطبيعة الحال سي جمال، حنا الهم ديالنا هو المصلحة العليا ديال الرجاء. شكرا بزاف سي جمال على التوضيحات ديالك. ما كاينش مشكل. الله يحفظك. مشكورك تاعنا. الله يحفظك، الله يحفظك سي جمال، شكرا.